Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. اليوم أعزائي التلاميذ راح نكمل مع السنة الرابعة متوسط، وهذه المرة راح ندير مراجعة للوحدة الأولى. داكوغ. إذا أعزائي التلاميذ سنة الرابعة متوسط حنا درسنا في الوحدة الأولى لو تكست أرغيمونتاتيف بمعنى النص الحججي. دونك لو تكست أرغيمونتاتيف أي بمعنى النص الحججي، وقلنا أن النص يتكون من ثلاثة أقسام. لدينا المقدمة، العرض والخاتمة. دونك المقدمة نقول لها لانترودكسيون، العرض نقول له ديفلوبمون، أما الخاتمة فهي كونكليسيون. راح نبدأ مع لانترودكسيون. واش هي لانترودكسيون؟ قلنا دايما في المقدمة أعزائي التلاميذ واش راح نصادفوا؟ راح نصادفوا لا تيز اي لو تيم. لا تيز اي لو تيم. دونك واش هي لا تيز؟ قلنا لا تيز هي الأطروحة. داكوغ، لا تيز هي الأطروحة. الوغ لا تيز واش هي؟ قلنا لا تيز قلنا هي الأطروحة. واش معناتها كلمة الأطروحة؟ في الأطروحة هذه راح نجد وجهة نظر الكاتب، راح نجد وجهة نظر الكاتب. كي نقول وجهة نظر الكاتب بالفرنسي معناها بوين دو فيو ولا اوبينيون ولا افي. اذا هادو ثلاث كلمات عندهم معنى واحد وهو وجهة نظر الكاتب. هذا واش نلقاو في لا تيز. اما في لو تيم وهو الموضوع. لو تيم هو الموضوع. داكوغ. اذا في المقدمه نتاعي نلقى لا تيز زائد الموضوع اللي هو لو تيم. اذا هنا كي نجي نلاحظ انه تيم اللي هو الموضوع زائد اوبينيون اللي هي وجهة النظر او افي او بوين دو في تعطينا لا تيز. تعطينا لا تيز. نعطيكم مثال هنايا. قلنا مثلا اورون. اورون بلس ميرفوي. دونك هنا مثلا اذا رجعت الفرض اللي درته على وهران عرفنا انه الموضوع لو تيم هو كان يهدر على اورون، اما في وجهة النظر نتاعو قال باللي هي ميرفوي بيل. ميرفوي بمعنى رائعة او بيل كذلك رائعة. اذا لا تيز تكون بهذا الشكل. اورون est une très belle ville. Oran est une très belle ville. إذا Oran هو لو تيم. بيل بمعنى لوبينيون تاعو أو وجهة النظر تاعو. قلنا بلي لو تيم زائد وجهة النظر، الموضوع زائد وجهة النظر يعطينا لا تيز واللي هي كالآتي: Oran est une très belle ville. إذا نروحوا الآن للعرض. إذا نروحوا للعرض. واش قالنا في العرض؟ أنا أعزائي التلاميذ لو ديفلوبمون اللي هو العرض. واش نلقاو في العرض؟ قلنا بلي اون تروف لي زارغيومون أي بمعنى نجد الحجج. واش هما الحجج؟ كيفاش نعرف؟ يعني السؤال اللي طرحوه عليا العديد من التلاميذ كيفاش نعرف الحجج في النص ارغيومونتاتيف. دائما تلقاه يبدا دابور، الحجة الأولى دابور، الحجة الثانية انسويت، الحجة الثالثة بوي، والحجة الأخيرة نلقوها enfin. كذلك نلقاو في العرض بعض الأمثلة، يعني كل حجة يعطيك عليها مثال. اما فيما يخص الخاتمه واللي هي لا كونكليزيون واش نلقاو فيها؟ هي لا ريافيرماسيون دو لا تيز اي بمعنى التاكيد على الاطروحه. يعني ناكد على الاطروحه نتاعي. يعني الكاتب في الديبيو اذا كان يدافع مثلا على او يشكر في مدينه معينه، اكيد في الخاتمه راح يقول لك لازم تزوري ديك المنطقه لانها منطقه جميله وتحتوي على مناطق خلابه. اذا هنا الفا انسيتي، هنا يحث الزوار على زياره هذه المنطقه. كذلك قلنا باش نعرف كيفاش الخاتمه تبدا، اكيد نلقاوها تبدا عندها كلمات خاصه لي كونيكتور، يعني باش هما اللي تبدا بهم. مثلا اذا انا عطيتكم في فرض او في اختبار استخرج من النص لي كونيكتور دو لا كونكليزيون ولا لي كونيكتور تاع الديفلوبمون، تبعوا معايا. اذا نرجع للعرض، هذه دابور انسويت بوي انفان، هادو تاني نسموهم دي كونيكتور. اما كذلك هنا في لا كونكليزيون هادو كذلك نسموهم دي كونيكتور. لدينا انفان، finalement, en définitive, en guise de conclusion, pour toutes ces raisons, pour conclure, pour terminer. هادو كامل أعزائي التلاميذ ce sont des connecteurs أو الروابط اللي نستخدمهم في الخاتمة. إذا أعزائي التلاميذ هذا باختصار حول لو تكست أرغيمونتاتيف واش نلقاو في لو تكست أرغيمونتاتيف. نمر الآن لمراجعة أخرى. Alors الآن أعزائي التلاميذ في المراجعة الثانية وهي لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف. واش قلنا في لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف؟ تبعوا معايا. قلنا الجملة اللي نلقاو فيها كي ولا او ولا كو ولا دون. داكوغ، هي الجملة التابعة النسبية، يعني قلنا نستعملوها كي نبعدو على التكرار. تبعوا معايا هنا في الجملة هذه. Oran est une ville qui est située au nord-ouest de l'Algérie. يعني وهران هي مدينة تقع في الشمال الغربي للجزائر. دونك هنا كما راكم تلاحظوا اعزائي التلاميذ راني دايرت لكم اطار على كي. هذه كي نسموها ان برونون حذاري، ان برونون غولاتيف. هذه كي تسمى ان برونون غولاتيف. اما الجمله من كي حتى للنقطه الاخيره كي سيتوي او نور ويست دالجيري، هذه كامله نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف.
proposition subordonnée relative. الكلمة التي تأتي قبل دايما كي نقولوا عليها antécédent. antécédent d'accord antécédent. قلنا انه لي برونون ريلاتيف اللي رايحين نلقاهم في هذه السنه هما كي و دون، يعني راح نركزوا لكم اكثر على كي و دون. اذا كي هي الذي او التي، عندنا او بمعنى اين. نعطيكم هنا مثال، قلنا اورون او جابيت، اورون او جابيت يعني وهران اين اسكن فيها. عندنا اللي بعدها دون يعني منها. دونك هنا عطيتكم مثال لو تكست دون جو ريليف لي زادجكتيف، يعني هذا هو النص اللي من خلاله او منه سوف استخرج هذه الصفات. اذا لاحظوا هنا لو برونون ريلاتيف راه عندنا دون، اما من دون حتى للنقطه اللي هي دون جو ريليف لي زادجكتيف هذه نسموها لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. اما الكلمه اللي تجي قبل دون فهذه نسموها antécédent، هذه نسموها antécédent. اذا كخلاصه قلنا انه نستخدم on utilise pour éviter la répétition، يعني نستخدمها هاد لي برونون ريلاتيف من اجل الابتعاد عن التكرار. داكوغ، من اجل الابتعاد عن التكرار. هذا فيما يخص اعزائي التلاميذ لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. نمر الان لمراجعه اخرى. الان اعزائي التلاميذ مع لا كونجيغيزون، يعني في كيفاش نصرف الافعال. هنا اعزائي التلاميذ يعني الدرس تاع لامبارفي اللي انا درت لكم اضطروا انهم حذفوه، لكن في مكانه داروا لو بريزون دو لانديكاتيف اللي هو الزمن الحاضر. هذا الزمن الحاضر يعني قريته في بروميير اني، قريته في الدوزيام، قريته في التروازيام، ولكن رايحين تعاودوا في الكاتريام وحتى في بريمير وقريتوه، يعني كمراجعه فقط. اذا حنا قبل قلنا لو بريزون دو لانديكاتيف باللغه العربيه هو الزمن الحاضر، وحنا قبل ما نصرفوه لازم نعرفوا انه الافعال نتاعنا تنقسم الى 3 اقسام. عندنا فيرب تاع برومي جروب، فيرب دوزيام جروب، وفيرب تروازيام جروب، اي بمعنى الفوج الاول، الفوج الثاني، والفوج الثالث. كيفاش نعرف لي فيرب دو برومي جروب؟ قلنا لي فيرب دو برومي جروب هي الانفينيتيف تاعها راح تكون او ار، الفوج الثاني الانفينيتيف تاعو اي ار، اما الفوج الثالث فالانفينيتيف تاعو يا اما تكون ار او ولا دي ار او ولا وار. اما فيما يخص التيرمينيزون فهي كالاتي، تبعوا معايا مليح. فيما يخص الفوج الاول التيرمينيزون كالاتي، دائما كي نبغي نصرف فعل ندير لي برونون بيرسونيل تاعي اللي هما جو، tu, il, elle, nous, vous, il avec s, elle avec s. اما التيرمينيزون فهي كالاتي e, es, e, ons, ez, ent. اما دوزيام جروب فالتيرمينيزون راح تكون كالاتي اي اس، اي اس اي تي، اي دوز اس اون اس، اي دوز اس او زد، اي دوز اس او ان تي. اما تروازيام جروب هنا اعزائي التلاميذ فهي حاله خاصه، يعني هنا عندنا 3 انواع من التيرمينيزون. عندنا اس اس تي اون اس او زد او ان تي، عندنا اس اس دي اون اس او زد او ان تي، وعندنا كذلك اكس اكس تي اون اس او زد او ان تي. داكوغ، هذا فيما يخص اعزائي التلاميذ الافعال اللي او مجموعه الافعال. عندنا برومي جروب ودوزيام جروب وتروازيام جروب. كذلك ما ننساوش عندنا من بين الافعال اللي عندنا لو فيرب اتر ولو فيرب افوار. واش هو لو فيرب اتر باللغه العربيه؟ لو فيرب اتر نستعملوه كي نبغوا نعرفوا على نفسنا ونوصفوا كذلك شيء ما. اما فيما يخص افوار فهو نستخدموه للملكيه، فهو كالاتي. اذا نقولوا je suis، tu es، il elle est، nous sommes، vous êtes، il avec s، elle avec s sont. اما فيما يخص avoir فعندنا جي، tu as، ماشي جو اعزائي التلاميذ، هنا نديرو جي، درنا جي ابوستروف لان الاو والا ما يتلاقوش باسكو سو سون دو فويل. جي، tu as، il elle a، nous avons، vous avez، il avec s، elle avec s ont. اذا عطيتكم مثلا على لو فيرب اتر، هنا قلنا نستخدموه كي نبغي نعرف او نوصف مدينه معينه. اورون est une très belle ville، est une très belle ville. alors et هنايا سي l'auxiliaire être، et c'est l'auxiliaire être. اما فيما يخص avoir جينا نعطيكم مثال، قلنا la ville a des plages magnifiques، يعني هذه المدينة لديها أو تملك شواطئ خلابة. هذا فيما يخص أعزائي التلاميذ كمراجعة للزمن لو بريزون دو لانديكاتيف. أنا راح نعطيكم بعض الأمثلة للأفعال وكيفاش يتصرفوا. الوغ الان اعزائي التلاميذ راح نعطيكم بعض الامثله كيفاش نصرف افعال تاع الفوج الاول. عندنا مثال راح نعطيكم الافعال. الفيرب الاول بريباري، كما راكم تشوفوا اعزائي التلاميذ راني كاتبت لكم الاو ار باللون الاحمر، هذه نسموها لانفينيتيف. بريباري بمعنى يحضر، شونتي بمعنى يغني، بروسي بمعنى يفرشي يعني يغسل اسنانه، ولافي كذلك غسل.
دونك هنا باش نجي نصرف فعل اعزائي التلاميذ دائما اللي ندير لي برونون بيرسونيل اللي هما جو tu il elle nous vous il avec s elle avec s. اكيد كي نبغي نصرف الفعل نتاعي راح نقلع لانفينيتيف او ار، راح نقلع فقط لانفينيتيف او ار وندير في مكانها او اس او ان اس او زد او ان تي. نفس الشيء بالنسبه للفعل الثاني الفيرب شونتي، راح نقلع هذيك الانفينيتيف او ار وندير في مكانها التيرمينيزون او اس او ان اس او زد او ان تي، ويصبح الفعل كالاتي: je chante, tu chantes, il elle chante, nous chantons, vous chantez, il avec s elle avec s chante. عندنا لو فيرب بروسي، كذلك لو فيرب بروسي راح نقلع له فقط لانفينيتيف او ار ونزيد في مكانها لا تيرمينيزون او او اس او ان اس او زد او ان تي. داكور تولي كالاتي: je brosse, tu brosses, il elle brosse, nous brossons, vous brossez, il elle brosse. اما فيما يخص لافي فهو نفس الشيء، اذا كنت تلاحظوا فقط راح نقلع هذيك لانفينيتيف او ار نكتب هذاك لو راديكال وفي مكان هذيك الاو ار راح ندير لا تيرمينيزون تاعي واللي هي او او اس او ان اس او زد او ان تي وتصبح كالاتي: je lave, tu laves, il elle lave, nous lavons, vous lavez, il avec s elle avec s lave. فيرب دو دوزيام جروب الفوج الثاني، قلنا كيفاش نعرف لو فيرب دو دوزيام جروب من خلال لانفينيتيف تاعو اللي هي اي ار. حذاري ماشي كاع الافعال اللي يكملوا بالاي ار دونك اوتوماتيكمون هما سوسون دي فيرب دوزيام جروب، نو. كاين مثلا الفيرب بارتير سي فري يكمل بالاي ار لكنه سي ان فيرب دو تروازيام جروب. اذا عطيتكم هنا مثالين واللي هو فينير و شوازير. فينير بمعنى ينهي، شوازير بمعنى يختار. Alors finir automatiquement راح نكتب كامل لي برونون بيرسونيل je tu il elle nous vous il avec s elle avec s. هنا راح نقلع هذيك الاي ار وندير في مكانها لا تيرمينيزون واللي هي اي اس اي تي اي دوز اس او ان اس او دوز اس او زد اي دوز اس او ان تي. هذه هي لا تيرمينيزون تاع لو فيرب دو دوزيام جروب اي اس اي تي اي دوز اس او ان اس اي دوز اس او زد اي دوز اس او ان تي. اما فيما يخص الفيرب شوازير لا ميم شوز، راح نقلع هذيك الاي ار وندير في مكانها هاد لا تيرمينيزون واللي هي اي اس اي تي اي دوز اس او ان اس اي دوز اس او زد اي دوز اس او ان تي. الفوج رقم 3 ou bien le verbe du troisième groupe. حذاري الافعال تاع التروازيام جروب يعني هنا مختلفه وخاصكم نتوما تكونوا حافظينها لانه هي افعال كراديكال يختلف تماما. هنا معطيتكم بعض الامثله: vouloir يريد، pouvoir يقدم، aller يذهب، venir ياتي. دونك هنا vouloir كفيرب دو تروازيام جروب نقولوا je veux, tu veux, il elle veut, nous voulons, vous voulez, il avec s elle avec s veuille. اما فيما يخص pouvoir je peux, tu peux, il elle peut, nous pouvons, vous pouvez, il avec s elle avec s peuvent. اما فيما يخص aller حذاري راكم تشوفوا راه يكمل بالاو ار لكن هو ce n'est pas un verbe du premier groupe, c'est un verbe du troisième groupe. alors نقولوا je vais, tu vas, il elle va, nous allons, vous allez, il avec s elle avec s vont. اما فيما يخص اخر فعل وهو le verbe venir. حذاري le verbe venir راه يكمل بالاي ار لكنه ce n'est pas un verbe du deuxième groupe, c'est un verbe du troisième groupe. alors هنا نقولوا je viens, tu viens, il elle vient, nous venons, vous venez, elle avec s elle avec s viennent. هذا فيما يخص اعزائي التلاميذ لو بريزون دو لانديكاتيف وكيفيه تصريف الافعال. نمر الان لمراجعه اخرى. اخر مراجعه اعزائي التلاميذ كاخر مراجعه قلنا كيفاش نكتبوا كومون اكريغ اون انتروداكسيون اي كونكلوزيون، يعني كيفاش نكتبوا مقدمه وخاتمه. هنا اعزائي التلاميذ اذا نرجعوا للنص نتاعنا نتاع جيجل، واش قلنا على جيجل؟ كيعطينا المقدمه على عطانا النص على جيجل، يعني هذاك التلميذ اللي كان يعني يحوس في ادوات نتاع جدو وتلقى هذاك الكتيب القديم. هذاك الكتيب القديم تلقى فيه يهدر على مدينة جيجل، لكن للأسف لم تكن هنالك انتروداكسيون ولم تكن هنالك خاتمة. إذا أنتم مطلب منكم أنكم كيفاش تكتبوا الخاتمة. تبعوا معايا أعزائي التلاميذ. دائما قلنا احنا في الانتروداكسيون اللي يكون عندنا لو تيم اللي هو لو تيم اي لا تيز. إذا واش قلنا احنا؟ قلنا لو تيم مثلا إذا رانا نهضروا على جيجل لو تيم هو جيجل، أما لا تيز فهي مثلا هي مدينة ساحلية، هي مدينة جميلة، هذا هو لو تيم. وكيفاش نكتبوا لا تيز؟ قلنا هو لو تيم زائد كوا سي لو بوين دو فيو، يعني الموضوع زائد وجهة نظر الكاتب. إذا تلاحظوا أعزائي التلاميذ هنا في الانتروداكسيون واش رانا كاتبين؟ قلنا جيجل. حذاري أعزائي التلاميذ ما تنساوش دائما العنوان، العنوان عليه نقطة. إذا قلنا انتروداكسيون جيجل كي، ديجا هنا كي رانا استخدمنا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، دونك هنا عندنا اي استخدمنا كذلك لوكسيليير اتر.
ou bien le verbe être اللي راه مصرف في البريزون دو لانديكاتيف. واش قلنا؟ جيجل qui est situé au bord de la mer، يعني جيجل التي تقع في شمال او على حدود البحر الابيض المتوسط، c'est-à-dire au bord de la mer de la Méditerranée. donc se trouve يعني تقع au nord de l'Algérie، يعني في شمال الجزائر. cette ville côtière، هذه المدينة الساحلية، est une véritable paradis، هي جنة حقيقية. هذا فيما يخص جيجل كمقدمة. اما في الخاتمة هنا تبعوا معايا مليح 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 اعزائي التلاميذ. في لا كونكلوزيون اي الخاتمه، قلنا باش نبدا الخاتمه نتاعي خاص يكون عندي لي كونيكتور، وهاد لي كونيكتور من بينهم عندي كلمه اون سوم ولا pour toutes ces raisons ولا كذلك pour conclure. قلت لكم اعزائي التلاميذ خاص يكون عندنا لي كونيكتور، من بينهم عندنا اون سوم. تبعوا معايا كيفاش تكون المقدمه. قلنا اون سوم، هنا قلنا توجور في الخاتمه لازم تاكدوا على لا تيز دو لوتور، يعني تاكدوا على وجهه نظر الكاتب. دونك هنا اون سوم جيجل اي ان كوان دو غيف بور لو فيزيتور، هو مكان احلام لكل زائر. او نستطيع ان نقول كذلك اون سوم يعني باختصار سو بارادي، هذه الجنة et à visiter absolument، يعني à visiter absolument، يعني يجب علينا أن نزورها بطبيعة الحال. أو كذلك pour toutes ces raisons، يعني من كل من طرف هذه الأسباب أو من خلال كل هذه الأسباب. cette ville mérite d'être visitée، يعني هذه المدينة تستاهل، كما احنا نقولوا ميريت بمعنى تستاهل باش الإنسان نزورها. أو نستطيع أن نقول كذلك pour conclure، يعني من أجل الختام جيجل mérite votre visite، بمعنى جيجل تستاهل الزيارة نتاعك. هذا فيما يخص أعزائي التلاميذ المراجعة اللي قررت نديرها لكم للسنة الرابعة متوسط. ان شاء الله في الفيديوهات القادمه راح ندير مراجعه للسنه الثالثه متوسط. دونك اذا اعزائي التلاميذ اللي راكم جدد في هذه القناه ما تنساوش تابونيو وتاكتيفي لا كلوش pour recevoir toutes mes vidéos. Je vous aime très fort. Ciao ciao, à la prochaine vidéo.